تارك الصلاة ملعون في الأرض، تارك الصلاة ملعون في السماء، تارك الصلاة تلعنه الحيتان في البحر، تارك الصلاة تلعنه الطيور في الجو، تارك الصلاة لا يؤكل ولا يشارب ولا يزار إلا من باب الدعوة والنصيحة. وهنيئا للمتوضئين، هنيئا للساجدين، وهنيئا للراكعين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ